السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناة وفر كروشيه. ان شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض فيديو جديد بغرزة جديدة سهلة وبسيطة جدا. ان شاء الله الغرزة بتاعتي بتكون مضاعفات العدد 3 او عدد بيقبل الاسم على 3. تمام، انا هعمل معاكم في العينة دي ان شاء الله. العينة بتاعتي هتكون عبارة عن 27 غرزة. تمام، او كبدائي معايا 27 سلسلة. تمام، يبقى انا الغرزة بتاعتي بتكون مضاعفات العدد 3 او عدد بيقبل الاسم على 3. تمام كده. هنا بقى هبدأ ان انا اعد معاكم الشغل. لازم اعد شغلي اول باول عشان يكون مظبوط، وعشان انا لو بدأت غلط فانا هكمل غلط. طيب هنا بالظبط كده العدد طلع معايا 27 سلسلة. هبدأ اعد سلسلة والتانية والتالتة وهدخل في الرابعة، هعمل فيها عمود. يبقى انا بسيب اول 3 سلاسل معايا بمثابة اول عمود بيقابلني، وبعدها ببدأ اكمل بقية الصف معايا كله عبارة عن عمدان. يبقى انا اول صف بدائي معايا بيكون عبارة عن عمود بلف. تمام، هنا خلاص وصلت لنهاية الصف بتاعي. برتفع 3 سلاسل وبلف الشغل وبدخل لمدة 5 عمدان، بدخل كله فوق عمود عمود. ادي العمود التالت، ادي 4، ادي 5، برتفع سلسلة. تمام، وهعد تحتها سلسلتين او عمودين 2، وهدخل في التالت هاخد لفة واطلع، واخد لفة تانية واطلع، مطلعش بالشغل خالص، لا باخد 4 لفات، وبعد كده باخد اللفة الخامسة. تمام، واطلع من ال4 لفات كلهم، وبعد كده اخد لفة كمان واطلع من الدايرتين اللي معايا على السلسلة، وبرتفع بعدها سلسلتين، وبعد كده باجي في نفس الغرزة اعمل نفس الغرزة اللي انا عملتها، اللي هي بدخل بلفة والتانية والتالتة والرابعة، وبعد كده اخرج منها مرة واحدة، وبعد كده ادخل من الدايرتين اللي معايا، وبعدها برتفع سلسلة برضو بفوت تحتها سلسلة، وبعمل تاني 5 عمدان سلسلة وافوت تحتها سلسلتين، وادخل في السلسلة التالتة اعمل نفس الغرزة اللي عملتها بعد ال5 عمدان. تمام، ده هيكون التسلسل بتاع الصف بتاعي، او ده التسلسل بتاع العينة بتاعتي. يعني انا بعمل الصف ده وبرتفع فوقيه صف حشو كامل، وبعدها برجع اكرر نفس الصف ده. هتشوفوا دلوقتي معايا. هنا خلاص وصلت لنهاية الصف زي ما قلتلكوا، وارتفعت السلسلة ولفيت الشغل بتاعي. شكل العينة اهي، شكلها جميل ما شاء الله. هبدأ بقى اخش في كل فراغ بيقابلني اعمل فوقيه غرزة حشو. تمام، زي ما انتم شايفين اهو.
كل فراغ هيقابلني هعمل فوقيه غرزة حشو، بدخل في الفراغ اللي هو بين السلسلة والعينة هعمل فوقيها غرزة حشو، وهكذا في كل فراغ بيقابلني بعمل غرزة حشو واحدة بس. هنا انا حبيت ان انا ادخل في الغرزة لون تاني عشان هبين لكم يعني العينة شكلها عامل ازاي. هدخل معاكم لون بينك اهو فاتح، تمام، وهرتفع بيه 3 سلاسل عشان اعيد نفس العينة اللي قلتلكوا عليها اللي هي قبل صف الحشو اهو. 3 سلاسل بمثابة عمود معايا، وهرتفع وهلف الشغل وهبدأ اعمل 4 عمدان جنبها، يبقى كده معايا كام عمود؟ 5 وسلسلة، وابدأ اعمل نفس العينة افوت تحتها سلسلتين واعمل اعمل نفس العينة بتاعتي. هنا اهو زي ما انتوا شايفين بعمل نفس العينة، برتفع بعدها سلسلة واسيب سلسلتين وابدأ اعمل ال5 عمدان بتوعتي، تمام. 3 ادي العمود الرابع، ادي كده 5 عمدان، كده الصف بتاعي خلص. ارتفعت سلسلة عشان برضو هعمل صف حشو.
هنا هرجع للون الاساسي بتاعي بتاع الغرزة اللي هو الاصفر. زي ما انتم شايفين الطريقة اللي بوصل بيها الخيط، ما بقصش خيط، تمام، بوصل على طول عشان انا بعمل عينة، فانا مش عايزة اقطع الخيط يعني، فبوصل عشان لما افك يكون الخيط بتاعي سليم يعني مش مقطع. تمام. برتفع 3 سلاسل وببدأ اعمل جنبها 4 عمدان عشان يبقى مثابة 5 عمدان معايا. تمام. وسلسلة واسيب تحتها سلسلتين، وباجي في نص غرزة الحشو بتاعة العينة بدخل فيها وبعمل كمان عينة او كمان نفس الغرزة اهو زي ما انتم شايفين بالظبط كده. 4 لفات، وبعد كده بخرج منهم، بعد كده بخرج من اللفتين اللي على السلسلة، بعمل سلسلتين كفاصل معايا، وبرجع اخد 4 لفات كمان، وبعد كده بخرج منهم مرة واحدة اهو، اخرج منهم مرة واحدة وارتفع سلسلة وفوت تحتها سلسلتين، وبرجع اعمل 5 عمدان وهكذا. هنا خلاص وصلت لنهاية الصف بتاعي. تمام. رفع سلسلة عشان اعيد نفس غرزة الحشو. ده شكل العينة بتاعتي، شكلها جميل جدا، والالوان لازم تكون متناسقة مع بعضها. تمام. طبعا هعيد معاكم برضو نفس اللون عشان بس ابين لكم العينة او الغرزة بتاعتي شكلها هيبقى عامل ازاي. 3 سلاسل، وبعد كده اعمل جنبها 4 عمدان، وهكمل على نفس التسلسل ده. انا خلاص وصلت لنهاية العينة بتاعتي. ده بيكون شكلها ما شاء الله جميلة جدا. اتمنى تكون عجبتكم. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.